في إسلام أبي بكر الصديق أو إثبات إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه من ناحية الطرف السني، ومن ناحية الطرف الشيعي إثبات كفر أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. فأنا الآن سمعه كويس. المداخلة هتكون 3 دقائق بإذن الله تعالى لي، و3 دقائق لي إن شاء الله. لا 3 دقائق قليل. طب 5 دقائق؟ أقل شيء. 10 دقائق في 10 دقائق. أنت لا ما فيش مشكلة، 10 دقائق إن شاء الله. 3 دقائق. حضرتك عايزة كام؟ حضرتك عايزة كام؟ 5 ب5 إن شاء الله. ليس خلافة عمر بن الخطاب. 5 ب5 إن شاء الله. 5 ب5 إن شاء الله. 10 ف10. 10 ف10. 10 ف10 إن شاء الله. ما فيش مشكلة. 10 دقائق يا إخوانا، ب10 دقائق إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا ابتداء أنا أثبت إسلام أبي بكر الصديق بمسألة. لماذا أنت أولا؟ لماذا أنت لأن المناظرة أنت اخترت العنوان. حضرتك أنت اللي اخترت العنوان. لا دقيقة أتكلم. لا تقاطعني بارك الله فيك. حضرتك أنت اللي اخترت العنوان. ما تخاف. اهدأ. عايزين بس على فكرة يعني أنا هستدل بالبطيخ يا أستاذ أنت مرتبك ليه؟ اعترف بكفر أبي بكر الحمد أنت لله. يا أستاذ أنت حضرتك اللي اخترت العنوان. يعني أنا المفروض إن أنا أثبت إيمان أبي بكر الصديق. لو سمحت حضرتك بص، أنا هقول لحضرتك حاجة. أنا لن آخذ 10 دقايق. اديني دقيقة واحدة واتكلم أنت بعدها. ماشي؟ دقيقة واحدة. يعني المداخلة بتاعتي دقيقة واحدة. الآن دوري. دقيقة لو سمحت. أتكلم. اتفضل. حتى الدقيقة مش راضي. أجيب على ما طرحته. اتفضل. أنكم تخافون، وإنكم بل في الخوف مما أنا سوف أقدم إليكم. الآن أبدأ. توكل على الله. هي أنا عايز دقيقة واحدة بس. دقيقة واحدة احسبوها معايا يا أخوان. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أبدأ المناظرة مباشرة بسؤال صاروخي، وأتحداه أن يجيب في إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه. أسأله سؤال مباشر، ويعني أترجى الشيعة أن يجعلوه يجاوب، ولن يجاوب. أنا أعلم ذلك لأنه سيهزم في أول دقيقة. ألا وهو السيدة المسلمة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان كافرا أم مسلما؟ وانتهت المناظرة. تفضل. نعم انتهى. الآن 10 دقائق لي. اتفضل جاوب. بارك الله بك. أحسنتم وبوركت. مشاهدينا الكرام، ما هو سألنا فجوابه جدا سهل. فالرجل بل يريد إذا هو يريد أن يثبت لنا إسلام أبي بكر الظاهري كما كان لكثير من المنافقين أنهم كانوا يعاملون معاملة المسلمين، فينكحون وينكحون ويرثون ويورثون، فنحن لا ننكر ذلك. وهذا الله أكبر. انتهت المناظرة. امشي يلا. انت بتتكلم في إسلام يلا. بتتكلم في إسلام تقول إسلام ظاهري. أنت ما كلمت في الإيمان. شق لا يفرق. الآن ظهر الحق ولله الحمد والمنة. هو ده اللي أنا عايزك صاغرا. أقسم بالله أنا صابر عليك من أول أمس حتى تكون صاغرا. الآن أنت تتكلم في الإسلام الظاهري. أنت لم تتكلم عن الإيمان. نحن نتكلم عن الإسلام. نحن نحن نتكلم عن الإسلام. أسماء بنت عميس سقط. الآن بقى أصبح هناك إسلام ظاهري وإسلام باطني. هل أسماء بنت عميس؟ والله ما سيبك. والله لا خليك طفل صغير. أنا ساكت عليك أساسا. وفي أول المناظرة أخطأت في عمر بن الخطاب ومررتها، وأمس برضو مررتها.
عندما تكلمت معي وسجلت التسجيل على أني أهرب، وأنت الذي تعلم أنك تهرب. نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا، نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا، فالباطن لا يعلمه إلا الله عز وجل. فنحن نتكلم، وسألتك سؤال وأنهيت. أين هل الله عز وجل أخبر بأن باطن أبو بكر الصديق نفاقا؟ تفضل. بخبره فين؟ اتفضل اتفضل. أولا تقر أمام الناس، أولا تقر أمام الناس، الآن تقر أمام الناس أن السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان مسلما. هل تقر بذلك؟ الرجل لا يفرق بين الإيمان وبين الإسلام. المناظرة يا أحبة. الجواب. اتفضل الجواب، اتفضل. هذا من أدبك يا أيها العمري. ده من أدبك، ده أنا هديك ب60 جزمة يا أوسخ جزمة. امشي يلا، انتهت المناظرة. امشي يلا، امشي يا ابن الجزمة. شوف بقى أكتر من كده، امشي يا ابن الجزمة. يلا اقفلوا عليه. امشي يا ابن الجزمة، امشي. لا والله ما اصبر، خلاص نرفزني، خلاص انسوا. صابر عليه من اول امس، وصابر عليه امس وشتمني، وصابر عليه النهارده، وبدايه المناظره مش راضي يقبل في روابط، ويجي يقول لك الحكايه والروايه. تمام، سبحان الله. ولما تيجي تكلمه عنوان المناظره إسلام أبي بكر الصديق أم كفر أبي بكر الصديق؟ أنا أثبت الإسلام وهو يثبت الكفر. الآن عندما سألته السؤال وقلت له السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق هل كان مسلما أم كافرا؟ قال لك إسلام ظاهريا. وهيبتدي أول المسألة سهلة هي. خلاص انتهت المناظرة. وعدتكم ان انا انهي المناظرة في اول دقيقة، والله الذي لا اله الا هو. لو اجتمع علماءهم جميعا